إن الله وملائكته يصلون يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله يا رسول الله مولانا يا حبيب قالنا إنني في بحر هم مغرق قضيتي ساحل لنا قال لنا يا رسول الله فریاد کوئی